السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هنعمل النهاردة كيكة بالشوكولاتة، هنحط عليها كده نوتيلا بطريقة جميلة جدا، وهنعمل صوص الشوكولاتة كمان بأسهل طريقة لصوص الشوكولاتة. أول حاجة هنعمل مقادير الجافة. معايا كوبايتين من الدقيق، عليهم معلقة كبيرة من النشا ومعلقة كبيرة من بيكنج باودر ورشة ملح و3 معالق من الكاكاو الخام. تمام بالشكل ده. لازم ننخلهم كويس، بنطلع منهم الهواء وكمان عشان ميبقاش فيهم اي تكتلات. بنخلهم بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. بعد كده بالمعلقة وبعمل الكاكاو. تمام كده. كده عملنا المقادير الجافة. هقلبهم كده بقى مع بعض عشان يختلطوا كلهم كده مع بعض. كوبايتين دقيق، معلقة من النشا، ومعلقة من البيكنج باودر، و3 معالق من الكاكاو الخام، ورشة من الملح. في بولة بقى بيضتين بدرجة حرارة المطبخ. تمام بالشكل ده. هنزل عليهم بكيسين من الفانيليا. تمام كده. وكوباية الا ربع من السكر، نفس الكوباية اللي عايرنا بيها الدقيق، كله هنعاير بنفس الكوباية. انا خليتهم كلهم بقى بمضرب يدوي كده عادي جدا لحد ما القوام معايا يفتح معايا يبقى ابيض زي ما انتوا شايفين كده. انزل بنص كوباية من الزيت، وكوباية الا ربع من اللبن. حطيت نص كوباية ورجعت حطيت ربع كوباية تانية، يعني كوباية الا ربع من اللبن. وهقلبهم بقى كويس لحد ما اختلطوا كلهم مع بعض. بعد كده بقى هنجيب الدقيق اللي نخلناه مع الكاكاو والنشا، وهنزل بقى حبة حبة لحد ما يختفي الدقيق خالص. تمام بالشكل اللي شايفينه دون. وزي ما متعودين اول ما نبتدي في الكيكة بنبقى مولعين الفرن. نزلت بقى بالمقدار كله، اخلطهم كويس كده زي ما انتوا شايفين لحد ما يختفي خالص معايا. القوام معايا لا بيبقى خفيف ولا بيبقى تقيل، بيبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه دون. بعد كده بقى بنجيب الاسباتيولا ومن تحت لفوق كده علشان نقلبها كويس، لا يكون في اي كتل او اي حاجة من الدقيق، ما يكونش اتضرب معايا كويس كده. تمام جدا. نجيب بقى الصينية دهنها بمعلقة من السمنة، واي كيكة حتى لو عاملينها بالزيت دهنة الصينية بالسمنة او الزبدة بتدي طعم تاني خالص. بعد ما دهنتها بالشكل ده هنزل بقى بالخليط اللي عملناه. تمام بالشكل اللي شايفينه ده. لازم نرجها كده كويس ونهبطها كده خبطتين عشان نطلع اي هوا، وكمان تطلع معايا متساوية، متبقاش حتة عالية ومبقوش متساويين يعني. دخلت الفرن وقعدت فيه حوالي 35 دقيقة. اختبرتها بالخلة زي ما انتوا شايفين كده، لقيتها استوت كويس جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بعد كده معايا نص كوباية من اللبن و100 جرام من الشوكولاتة الخام على نار هادية تكون شمعة. هقلب كويس لحد ما الشوكولاتة تدوب مع اللبن، بس لحد ما تدوب هقفل عليها، ما نطولش النار عليها بعد ما تدوب علشان ما تمررش معانا.
وده بيكون اسرع صوص ممكن ان هو يتعمل، يكون حليب وشوكولاتة. وبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اول ما دابت الشوكولاتة بنقفل على طول النار. الكيكة تكون بقت هادية، والصوص بيكون سخن، وانزل عليه كده على الكيكة. تمام بالشكل اللي شايفينه ده. بوزعه بقى على الكيكة كلها بنفس الطريقة دي. تمام كده. هسيبه بقى لمدة ساعة لحد ما يتشرب من الصوص الجميل اللي احنا عملناه ده. صوص شوكولاتة سهل جدا بالحليب والشوكولاتة. وهنشوف بعد كده هنعمل ايه. وبعد ساعة كده، بعد ما تشرب كويس زي ما انتوا شايفين، جبت كيس من اكياس التلاجة وحاطين فيها نوتيلا، وهنبتدي نعمل كده خطوط عليها. طبعا النوتيلا بيعشقوها الصغيرين والكبار، بيحبوا جدا النوتيلا، هتدي شكل وطعم حلو قوي للكيكة. نعمل بقى خطوط كده عادية زي ما انتوا شايفين كده، مرة بالطول ومرة بالعرض. نقسمها كده، هتدي معانا شكل حلو للكيكة، وكمان هتدي طعم حلو. تمام زي ما انتوا شايفين كده. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وطلعت الكيكة جميلة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، جميلة جدا. الصوص بتاع الشوكولاتة حلو قوي، وكمان النوتيلا كمان كلنا بنحبها، فكيكة جميلة جدا. وخلصنا خلاص الكيكة الجميلة اللي انتوا شايفينها دي. بتمنى الفيديو يكون عجبكم. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة، تفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد مع احلى كيكة بصوص جميل جدا. هنقطعها بقى بالشكل ده. التقطيع بقى العادي. تمام كده. وبعد كده تطلع جميلة، شايفين شكلها حلو قوي. الرسمة اللي من فوق حلوة قوي بالنوتيلا. الصوص بتاع الشوكولاتة رهيب جدا وجميل جدا وسهل جدا، شوكولاتة ولبن يعملوا لنا صوص حلو قوي. متنسوش اللايك، والسلام عليكم.